أهلا بكم أحبائي في قناة البشرى تك. اليوم سوف نعرض عليكم فيديو جديد كما عودناكم سابقا. لا تنسوا الاشتراك وتفعيل الجرس وترك كومنتير. إذن على بركة الله ننطلق في الفيديو الجديد بعد هذا الفاصل. نشرح اليوم موقع سمول PDF. هو موقع رائع يسمح لك بتحويل PDF إلى وورد إلى JPG أو إلى باوربوينت أو حتى إلى إكسل، أو يسمح لك كذلك بكمبريس PDF، ضغط PDF أن يضغط لك ملفات PDF مما يسمح لك بتحميلها فيما بعد. إذن هذه هي واجهة الموقع. فيه الكثير من الأمور التي تهم المدونين وتهم الأساتذة أو الأشخاص الكاتبين أو الكتاب أو المدونين خاصة، أو الذين يريدون كتابة مقالات احترافية. إذن للدخول أو التسجيل في الموقع ما عليك إلا الضغط هنا. التسجيل إذن الدخول قلت من هنا، ثم التسجيل بوضع الإيميل والرقم السري، ثم أن تدخل من هنا عن طريق ديماغي ليسي غراتوي وتدخل مباشرة إلى الموقع. بعد دخولك للموقع سوف تجده بهذا الشكل. يقول لك أنه يمكن أن تجرب الموقع مدة 14 يوم مجانا. لكي نرى ما يطلبه الموقع سوف نضغط هنا. إذن هذه هي المبالغ التي يطلبها الموقع، لكن نحن سوف نحصل عليه مجانا بطريقة سوف نستعمل طريقة أين يمكنك استعماله 14 يوم مجانا، لأنها مهداة من طرف الموقع ويمكنك تكريرها عدة مرات. إذن الطريقة سهلة، ما عليك إلا أن تضغط هنا 10 أورو للشهر، ثم إذا كان عندك بايبال مرتبط بكارت فيزا يجب أن تكون الكارت فيزا خالية من المال لكي لا يتم سحب 10 أورو في الشهر، أو يجب أن تتوفر على كارت فيزا أو ماستر كارت ليس بها المال لكي لا يتم سحب في كل شهر. سوف نفعل 14 يوم المجانية سواء كارت فيزا ليس فيها مال أو ماستر كارت ليس فيها المال، أو بايبال يحتوي أو مرتبط بكارت فيزا ليس بها المال. بعد ذلك تضع الرقم الخاص بالكارت فيزا هنا، والمعلومات الخاصة بالكارت فيزا هنا، اليوم والشهر والرقم السري للبطاقة ماستر كارت أو كارت فيزا، ثم تضغط على كومونسي ليسي غراتوي. سوف يوجهك مباشرة إلى الموقع ويكون مفعل لمدة 14 يوم. نفس الشيء بالنسبة للبايبال، تضغط هنا وتضغط ثم تضغط هنا يوجهك إلى الصفحة الخاصة بالبايبال، يطلب منك البايبال الخاص بك وتكمل مباشرة. سوف يقوم بتسجيل بيانات البايبال، ثم يدخلك مباشرة إلى الموقع دون أن يسحب منك بطبيعة الحال 10 أورو، لأنه هو يريد فقط معلومات الخاصة بالبايبال أو الخاصة ببطاقة الكارت فيزا. بعد ذلك بعد قيامك بهذه الإجراءات سوف يدخلك مباشرة إلى واجهة الموقع.
والتي سوف نراها معا، وسوف نرى كيف يعمل الموقع وكيف هو مفيد ومهم جدا للأشخاص كاتبي المقالات والمدونين. إذا سوف ندخل. أنا كنت قد فعلته وفعلت مدة 14 يوم. سوف أدخل مباشرة بحسابي المفعل. إذا بعد دخولي إلى حسابي المفعل سوف تجد الواجهة بهذا الشكل. لاحظ أنها تتغير الواجهة بعد تفعيل 14 يوم المجانية، فيصبح الموقع على هذا النحو. إذا الموقع فعلا رائع. لاحظ هناك الكثير من الأمور التي يسمح لك بفعلها لكتابة مقالتك. أولا هنا يسمح بضغط الملفات. هنا convertir PDF، يحول PDF إلى وورد إلى باوربوينت وإلى إكسل. هنا يحول convertir des présentations PowerPoint en document PDF، يحول لك الباوربوينت إلى PDF. هنا يحول PDF إلى باوربوينت. هنا يحول الصور إلى ملفات PDF، يحولها إلى ملفات PDF لتسهيل إرسالها. وهنا يحول PDF إلى JPG، ويحول إكسل إلى PDF، يحول PDF إلى إكسل. كما يسمح لك هنا بتغيير في PDF، يعني تدخل إلى صفحة PDF تقوم بتغيير الاسم، اللقب، كل ما تريد بالنسبة للأشخاص الذين يريدون كتابة السيرة الذاتية أو كتابة المقالات أو تغيير في بعض الكتب الإلكترونية أو ما شابه. هذه الأداة رائعة. هنا ليكتور PDF، يمكنك قراءة جميع صفحات وأنواع PDF في هذه الواجهة. هنا بارتاجي ان دوكيمون، هنا يسمح لك بإرسال PDF، إرساله عبر إيميل أو جيميل، يعني تختار PDF الذي تريد ويمكنك إرساله إلى أينما أردت. هنا يمكنك ترقيم الصفحات. هنا يمكنك أن تقوم بمسح بعض الصفحات. هنا يمكنك تدوير PDF، تدويره كما تشاء وتغيير في الصفحات. هنا تحول الوورد إلى PDF، وهنا PDF تحوله إلى وورد. وهنا يمكنك جمع عدة ملفات PDF في صفحة واحدة أو في مجلة واحدة. هنا يمكنك تقسيم صفحات PDF أو تقسيم PDF إلى 2 أو 3. وهنا يمكنك وضع البصمة الخاصة بك أو signer votre PDF. هنا يمكنك فتح PDF، يمكنك فتح جميع كلمات السرية للPDF. إذا كان لديك ملف PDF مغلق فهنا يمكنك فتح جميع الكلمات السرية للPDF. وهنا يمكنك أن تضع، إذا كنت مدون أو كاتب مقالات خاصة للمدونين، أن تضع حماية لملفك أو لملف الPDF الخاص بك. إذن هو فعلا موقع رائع. سوف نجربه. سوف أقوم باختيار صورة وأحولها من JPG إلى PDF بهذا الشكل. لاحظ السهولة والسرعة التي تتواجد في هذا الموقع. إنه فعلا موقع سهل في الاستعمال. لاحظ هذه هي الصورة، سوف أحولها إلى ملف PDF وأقوم بتحميلها من هنا بهذا الشكل. لاحظ بسرعة أنها تحولت وفي زمن قياسي إلى ملف PDF بدون أي مشاكل. الآن سوف نرى كيف نحول ملف PDF إلى وورد. نضغط هنا. سوف نختار أحد الملفات. أنا لدي كتاب إلكتروني، سوف أحوله كتاب إلكتروني PDF، سوف أحوله إلى وورد. سوف أقوم بتحويله إلى وورد بهذا الأداة، وسوف نلاحظ كيف يصبح هذا الكتاب.
إذا المدة تطول نوعا ما لأن الكتاب يتكون من عدة صفحات. إذا هنا تحميل الملف، وسوف أقوم بفتحه مباشرة. لاحظ هذا هو الكتاب، هذا هو الكتاب. لاحظ أنه يتكون من عدة صفحات. الآن تحول إلى وورد، يمكنني تغيير فيه، تغيير مثلا اللون أو تغيير مثلا في حجم الكلمات بهذا الشكل. لاحظت؟ رائع. إذا يسمح لك بتحويل ما أردته إلى ما تريده. إذا أتغير اللون هنا، تغيير الكلمات، تغيير الاسم. هنا يمكنك تغيير كل شيء في مقالاتك وفي كتبك بكل سهولة وبكل احترافية. إذا هذا بالنسبة للكتب والمقالات. إذا هذا الموقع أعتبره أنا جيد بالنسبة للأشخاص المدونين وأشخاص الذين يكتبون المقالات والنصوص ويبيعونها، بالنسبة كذلك الأشخاص الذين يريدون كتابة السيرة الذاتية وتغيير في السيرة الذاتية لبيعها مثلا على موقع خمسات أو مواقع أخرى كما شرحنا في الفيديوهات السابقة. هنا كذلك في هذا الموقع توجد أداة رائعة، هي أنه يسمح لك هذا الموقع بالحصول على إضافة تضعها هنا في سطح كروم لتسهيل العمل دون الدخول إلى الموقع. فقط نضغط هنا ونضغط على إضافة extension pour Chrome. إذا قلت تضغط على extension pour Chrome ajouter، وسوف يوجهك إلى هذه الصفحة ajouter à Chrome l'extension أو الإضافة. سوف تضغط بهذا الشكل وتضغط ajouter l'extension بهذا الشكل. وسوف تظهر هي الآن في إطار التنزيل. سوف نشاهدها هنا. لاحظ أنها تأتي مباشرة هنا Activer la synchronisation بهذا الشكل. لاحظ أنه هي فعلا الإضافة رائعة لأنها تسهل لك العمل. لاحظ عند استعمالها راح نروح الموقع أو نذهب هنا ونضغط عليها. لاحظ هنا يمكننا أن نستعملها مباشرة من هنا وهي تخدمنا أحسن. convertir، إذا أردنا مثلا تحويل الملف تضغط هنا فقط وهي سوف توجهك مباشرة إلى الموقع بهذا الشكل. حتى إذا لم تفتح الموقع فإنها هي تعمل بشكل جيد. لهذا الإضافة تسهل فعلا طريقة العمل في هذا الموقع. إذا هي إضافة رائعة، موقع رائع أنصح به الأشخاص الذين لديهم مدونات ويكتبون المقالات. هو رائع بالنسبة للأشخاص الذين يريدون العمل في خمسات. يمكنهم الحصول على مقالات من مواقع أخرى تغيير فيها وإنشاء مقالات جديدة بالاعتماد على هذا الموقع. إذن هذا هو الموقع اليوم. أتمنى أن يكون قد أعجبكم وشكرا.